وشعوذه. اليوم غادي نديكم معايا لبورتسموث. اليوم كاينه عطله في الانجليز وحتى شي واحد ما خدام، داكشي علاش قررت انا نخرج من هذه المدينة الكئيبه اللي عايش فيها ونمشي نسير شوية. غنمشي لواحد المدينة كاينه قريبه هنا بحال قلتي من الرباط لكازا. جيت خديت القطار اللي غادي ياخذ ساعة د المكانة من المدينة اللي انا ساكن فيها ساوثهامبتون حتى لبورتسموث. اخيرا وصلنا للمحطه ديال بورتسموث اللي جات فوق الماء وكطل على هذا المنظر هذا. وهنا وصلت للمول اللي كانوا كيعاودوا لي عليه بزاف. معايا واحد الحماق، شوف هاد السبرديله كنت خديتها ب 1200 درهم من المغرب، شوف شحال دايرة جديده. واش شفتوا الناس اللي كتعرف دير ال solde؟ عجباتني مليحة ولكن dommage ما لقيتش العبار ديال رجلي. اول مرة نشوف صباط مقمقم جوردن اللي بغى يمشي يتزوج به. وانا كندور دابا حرت بين جوج سبرديلات، باش ناخذ هادي ولا هادي. تعرفوا الصحراوي ديال المغرب راه كيتسطاو على اللون الاحمر، عوازه كيتسطاو على الكحل والاحمر. انا استقريت في هاد السبرديله هادي، هي اللي غادي ناخذ. بالونات مفرقعين اصاحبي، كتسمع غير 15 pound، 16 pound، نايك، اديداس 20 pound. في المغرب بغيتي تقصر مع صحابك وبغيتي تشري شي ballon original كتبقى تسمع 1000 درهم، 900 درهم. اقسم لكم بالله الا في اي حاجة المغرب مضوبلين فيه الاثمنه بشي ثلاثة ولا اربعة ديال المرات. صراحة كيفاش كنا عايشين في المغرب واكلين وشاربين ولابسين مزيان، راه صعيبة والله حتى صعيبه. راه كنا دايرين انجاز، لان هنا كتخلص مزيان، كتخدم مزيان، كتربح مزيان، وكتجي تشري كتلقى كلشي في المتناول وكلشي رخص مقارنة بالمغرب. والحماق جيت للطواليت واكتشفت بانه باش تغسل يدك هنا خاصك دوز formation. هنا تينزل الماء وهنا كتمشي بيدك. ما عرفتش تقرا هاد الورقة هادي، بقيتي تما. مورايا كاين المول ديال بورتسموث اللي فيه المكازات، ال outlet، ومباشرة كيطلع على مارينا ديال بورتسموث. بعد ما درنا شوية ديال ال shopping غنمشيو نتغداو. من الاول هذا الموني ما ارتحيتش ليه، بانوا لي فيه شي رموز ماشي هما هادو. انا كما كتعرفوا اصعب حاجة في الماكلة في الزنقة هي باش تطيح على شي بلاصة اللي فيها الماكلة حلال. خوتي جابوا لي عصير كيبقبق وجابوا لينا كوكتيل فيه لسان. Steroids، عطاوني ال dopage في كوكتيل. شي باش انا فيما كنمشي شي بلاصة وما كنلقاش ماكله حلال كيكون الاختيار ديالي هو حوت. راه كامل حوت، لوبستر مشات لي سميتو بالدارجه، fromage، les pâtes. اللهم الحوت ولا نبقاو ناكلو شي حاجة ما عارفيناش منين جات. ومن بعد زدت خديت يمكن ابنن glace غناكلو في حياتي من عند الاساتذة ديال الشوكولات لينت، غا هو الثمن ديالو راه كان شي 55 درهم للواحد. وهذا المحل هذا عندهم مع كتدخل ليه الريوق ديالك كيبداو يسيلو على الشوكولات. موراها بدا كيطيح الظلام، رجعنا نشدو ال train حيت تابعنا خدمة الصباح بكري. اخيرا رجعنا للمدينة ديالنا ساوثهامبتون، المدينة الكئيبه، جو كئيب. وهكذا النهار ديال العطلة ديالنا فاطع عزي.